هاد الوصفة عندنا هنايا نص صدر تاع الدجاج، عندي شوية تاع المارغرين، عندي هنايا التوابل راس الحانوت والملح وفلفل الكحل، ودرت له هنايا غير راس برك تاع الفلفل، وانتم تقدروا ما ديروهش. عندي هنايا زوج مغارف تاع الزيت نديرهم ونحطهم فوق النار ونخلي كلشي يتقلى. هاو الدجاج تاعي مور ما تقلى مليح هاكا تشوفوا طلق شوية تاع الماء تاعو. نزيد له هنايا حبه تاع بصل صغيرة مكرفجه، ونزيد له سنينه تاع الثوم. نزيد نخلطهم مليح، نخليهم يتقلاو bien comme il faut ويطيبوا في بعضاهم باش نمرقوهم بشوية ما ونغطوهم، ما ياخذوش بزاف الوقت، ربع ساعة 20 دقيقة يطيبوا. هاو الدجاج تاعنا هاوليك هاو طاب، انا خدا لي سوا ربع ساعة. دوكا واش نديرو، راح نصفيه نحطو هاد la sauce تاع poulet هدايا نسحقوها، نديرو بها الروز، نديرو بها ال bouillon، نديرو بها كيما قال شحال من حاجة. دوكا نصفو هاد الدجاج تاعنا نخلوه يبرد شوية ونرحوه. عندي هنايا زوج حبات تاع البطاطا غليتهم، درت لهم شوية تاع الملح، كي طابو راني صفيتهم، نخليهم تاني تيبردوا ونرحيهم مع الدجاج. voilà في l'hachoir تاعنا انا درنا هذيك البطاطا اللي غليناها، نزيدو هذاك نص صدر تاع الدجاج اللي كنا طيبناه déjà في la sauce، ونزيدو شوية تاع المعدنوس. voilà عندنا هاد les moules هادوما مور ما نرحوهم نعمرهم في هاد les moules. ماذا بكم تقدروا تخلوهم في congélateur يبردوا شوية باش تقلوهم، ولا ما قدرتوش معليش. هاو ال mélange تاعنا بعد ما رحيناه، شوفوا كش يولي genre purée هكذا. دوكا نبداو نفورميوه هكاك كيما يقولوا ناس زمان مسيسات des bracelets، ونديروه هذوك les moules تاعنا. عندي هنا زوج حبات تاع الفرomاج نعبزهم bien مع ال mélange باش نبداو نعمرو في les moules تاعنا. عمليك les moules تاعنا شوفوا راني دهنتهم هنا بالزيت، ها عندنا الفرينة، نديرو des boudins ونديروهم في les moules. هام les moules تاعنا بعد ما دهناهم شوية تاع الزيت، نديرو ليدينا تاني شوية تاع الزيت، نرفدو هكا شوية من هذاك ال mélange تاعنا تاع البطاطا والدجاج، نرمدوه في الفرينة voilà، ونحكمو نديروه في ال moule، نفورميوه هكا boudin voilà بالسياسة هكذا. دوكا ندخلوهم في congélateur يبردو شوية باش نحوهم facilement. هم ليك les donuts تاعنا salés ولا العجيجات ولا المسيسات كيما حبيتو تسموهم. شوفوا عندي هذه فورميتها غير بيدي برك، وهذه اللي كانت في ال moule. نعاودو نديروهم في الفرينة voilà، ونعاودو نديروهم في البيض، ومن بعد نديروهم في la chapelure voilà. بسم الله، غير بالعقل على بالكم انايا ما جمدوليش مليحة، كي راني مزروبه صافي ما خليتهمش يتجمدوا مليح، بصح نتوما خليهم يتجمدوا مليح voilà هكذا حتى تكملوا كاع الكمية تاعكم وقلوهم. هاهم les bracelets تاعنا او les donuts salées. بعد ما سخنت الزيت bien sûr نرموهم نقلوهم من زوج جوايه ويكونوا جاهزين. هامليك les croquettes تاعنا او les beignets salés او العجيجات كيما حبيتو تسموهم. راني قلت لكم غير بنص صدر تاع الدجاج، الله يبارك داروا لي هاد الكمية وكثر parce que الكمية الاخرى مكلاوها ولادي. المهم اللي تنقله تنتكل هكذا، جوزوهم بشريبه ولا avec une soupe كيما انا درت هكذايا soupe de fromage اللي درناها déjà من قبل في la vidéo تاعنا في la chaîne تاعنا، قلبوا راكي تصيبوها. وجوزوا ديروهم في رمضان ان شاء الله، وجدوهم وجوزوا بهم الشربه، تقدروا تجوزوهم même بالمشروبات. على بالكم اقسموا بالله غير هايلين بنان يشهوا. نقول لكم صحة رمضانكم، ونقول لكم دخلوا القناة تاعي وديروا لي les j'aime وديروا لي les abonnés وصحيتو.